عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا ولد، اليوم فيديو على يعني موضوع بداية موسم. تدرون جعفر لازم يلعب على ال conquer او يجيب تقييم عالي، مو لا ال conquer يعني متفوق متفوق مسيطر. مو نزلت هنا game، صاحبي يتفنش، دول قتلوه بقى. بس شوفوا لي الكمبر وين مكمبر. هم طبعا squad كامل اربعة، شوفوا ستة يعني كلاتي دول اثنين. هسه انا وقعت، اجت سيارة مستقيمة لان هو هذا نفسه فنش صار. طبعا يسأل على اعداداتي ليش خربت. طبعا لا احد يستخدم الكود، تستخدمون الحساسية، يعني الكود خرب لان جاي اعدل عليها ان شاء الله. ما بقى كم scope وان شاء الله هم ان شاء الله حساسية. المهم هسه انا ضليت اتحرك شوي. شوفوا شوفوا شوفوا، بس ركزوا على الكامبا. اكو واحد من بعيد حيغدرني هسه، بس ما اموت، لا الحمد لله ما اموت. دمجني وانا يعني الحمد لله فعلي قبل دنقت مدري كمبرت. شوف بس انا 7. شو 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 حاط كاتم، ويلا الله اعصابك حبيبي اعصابك. لحظة، هسه ادبك، هسه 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 هسه. انا خاف بس هذا اللي يمي واللي من بعيد، لان اللي يمي خاف يصعد اي لحظة من اركز على ذاك. بابا بابا، دمجني دمجني، خرب انه هسه اذا ما ادبك بسيطة. كمبا كمبا، يلا هذا ذاك منا يسوي يمنه، واكو واحد بعمارة كبيرة. بس انا يعني تدرون بالغلط اللي قلبت ال buggy، وقفنا هنا وناس وقع صاحبي وين كان جاي شكله حامات ما صارت. شوفوا يا وين جيت منا، شفته، شوف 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 شوف، اخ حي حي حبيبي. اكو واحد هنا هسه انا خاب انه طبعا لازم نفنشه لان امه ذولي. اي تعال تعال ولا تعال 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 تعال. والله حرام سوي لك طاقم full بوشه. انزل من درج، لا لا لا، اخاف يقتلوني. لا لا لا، خلينا نروح منه. بسم الله، يلا ال AK، يلا شغله AK، يلا يلا. هذا منا منا، سمع صوتي منا. ويلي، حيو ام القوة حبيبي، حيو حيو، اسطورة والله. شنو حتى ما بيكت طلاقته وجعت. اويلي الله اويلي، وانا يمكن ما بدم لان دمجت يعني. حيو ام القوة، اي نعم. جعفر قبالك، جعفر مو اي واحد. squad هسه كله easy، خلصناه من 6 كلات الى 9. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، easy easy. squad يعني بوتات. طبعا اللي يسأل عليها، انا العب شرق اوسط مو اوروبا وهاي، بس ما ادري ليش هيك طلعوا لي بوتات، بس كان باتشية والله. يلا يلا يا ولد، نلوت، ناخذنا وضعية، ضبطنا، ناخذ طلق وانا طلق. تعال انفوه، نجي ناخذ طلق AK. يلا تعال AK بقى. شوفوا هنا علقت ال buggy، ويعني سلم لي صاحبي مات no finish، والحمد لله طبت البيت لان ما جيت انا يمه اموت، دمي تفلت. اوه بطيئة هاي، خلينا نكبر الزحلقة. طبعا يا ولد، اذا انا فيديو ما اذا طول عليكم، بس ذولي جلدناهم يا ولد. ان شاء الله حينزل لكم كل يومين يوم مقطع على سلسلة رحلة conquer او رحلة conquer، سلسلة conquer، ما اعرف شو اسميها، عود احتقونها عنوانها. عموما يعني هاي لو امشي امشي، احنا هدف ما نطب conquer، ما نطب conquer، نطب يعني متفوق مسيطرين، تقييم عالي، نريد تقييم عالي. خوش يا ولد، لا تنسون like واشتراك وتفعلون الجرس وبس. يا ولد احبكم والله العظيم، دعم يا ولد، مقصرين وياي والله، اي والله مقصرين، لا like لا اشتراك. مو يا ولد بس، مع السلامة، وان شاء الله يكون المقطع الجاي رحلة ال conquer.